لسكان جزيرة ميون المطلة مباشرة على مضيق باب المندب الاستراتيجي وإقامة قاعدة وثكنات عسكرية إماراتية دون علم الحكومة اليمنية. هذه المعلومات كشف عنها موقع جاينس البريطاني المختص بالشؤون العسكرية، الذي قال أن الإمارات تقيم حاليا قاعدة عسكرية في الجزيرة. ولتأكيد ذلك أرفق الموقع صورا من الأقمار الاصطناعية تظهر الإنشاءات العسكرية. جزيرة ميون مهمة جدا لمن يسيطر عليها، فهي تتوسط مضيق باب المندب الذي تمر عبره 12% من التجارة العالمية، وهو ما قد يسيل لعاب ليس فقط الإمارات وإنما الدول الكبرى الأخرى. تواجد عسكري آخر في ميناء المخا المهم أيضا، وإحلال قوات عسكرية محلية مدربة إماراتيا وتتبع مباشرة أبو ظبي في سيناريو مكرر لما يجري في عدن. هنا نتساءل: ما هي رغبة الإمارات الحقيقية في اليمن؟ وهل حولت بوصلة تواجدها في اليمن من دعم الحكومة الشرعية إلى محاربتها، ومن إنهاء الانقلاب إلى السعي وراء شهية السيطرة على السواحل اليمنية؟ وهل كان هذا هو السبب الحقيقي وراء إطلاق الإمارات لعملية السهم الذهبي لتحرير الساحل الغربي من أيدي الحوثيين؟ وما سر صمت الحكومة اليمنية؟ وهل تستغل الإمارات انشغال السعودية بترتيب البيت الداخلي، أم أن ما يجري هو نتيجة تفاهم سعودي إماراتي؟ مشاهدينا، دعونا نبدأ هذه الحلقة، لكن قبل ذلك دعونا نشاهد هذا التقرير. مرة أخرى يبدو أن ريح التقارير الدولية بدأت بكشف ما يجري خلف الستار من أعمال إماراتية تجري على قدم وساق في اليمن. ليست أعمالا تنموية وإنشائية لدعم الشعب اليمني، وإنما أعمال توسعية لأطماع الإمارات في اليمن بدأت تتكشف يوما بعد آخر، بعد أن ظلت فترة تجري بوتيرة متسارعة في الخفاء. مؤخرا كشف موقع جانيس ديفنس البريطاني المعني بالشؤون العسكرية عن وجود قاعدة عسكرية في جزيرة ميون، معززا هذه المعلومات بصور من الأقمار الاصطناعية تظهر وجود مدرج طيران وأعمال إنشاءات عسكرية. لكن ما هي أهمية جزيرة ميون اليمنية، ولماذا أثيرت عليها كل هذه الضجة؟ تتوسط الجزيرة مضيق باب المندب الذي تمر عبره 12% من التجارة العالمية، لذلك فهي تشكل أهمية استراتيجية لليمن، وهو ما جعلها محط أطماع قوى سابقة حاولت السيطرة عليها للتحكم في ممر التجارة العالمية، بداية بالبرتغاليين وليس انتهاء بالإماراتيين. معلومات صادمة أخرى تشير إلى قيام الإمارات بتهجير سكان جزيرة ميون ومدينة المخا واستحداث سكنات عسكرية تابعة لها في تلك المناطق، بالإضافة إلى إنشاء قوات محلية مدربة تأتمر بأمر الإمارات. أعلنت الإمارات مطلع هذا العام إطلاق عملية السهم الذهبي للسيطرة على الساحل الغربي، متذرعة باستهداف الحوثيين لسفنها المارة من البحر الأحمر، بعد أن أعلنت العام الماضي إنهاء مهمتها في عاصفة الحزم. فهل فتح الساحل الغربي وضعف الحكومة اليمنية شهية الإمارات في السعي وراء السيطرة على الساحل الغربي؟ وهل حولت الإمارات بوصلتها من دعم الحكومة الشرعية إلى محاربتها، ومن إنهاء الانقلاب في اليمن إلى السيطرة على الموانئ والسواحل اليمنية؟ ولكن السؤال الأهم: هل يتم كل ذلك بعيدا عن أعين السعودية أم بتفاهم بينهما؟ أهلا بكم مرة أخرى مشاهدينا الأكارم. إذن